قسطويا انت. هذا يشرب قهوة وما يخلصش. الله يا خي راكي هنا. مرا مقرونة تزيد تعيط وتزيد دير لنا مشكلة. انتيك. دير ال blouson تاعك معاك التم راه البرد. راني رايح لسيبيريا يما. قلت لك ديه ديه وما تنساش غير توصل بيبيلي. انيس هاد الحوايج انا ما نلبسهمش، مدهم للعطره وسلم لي عليها بزاف بزاف. زيدوا عمرو زيدوا. هادو سايس عليهم مليح مليح لا يتكسروا يدفقوا لك في الكابة. هادو ديهم لامه اشفع. هاد الكابة لو كان جات تنطق راهي شبعت بكا. زيدوا عمروها تولي conteneur وخلاص. روح تشرب قهوة مع باباك وبركة متشارك بالفم. هاي هاي وما تنساش غير توصل بيبيلي. يعني نعرف عقلك ماهوش في راسك. احبس تم. واش كاين شيخ؟ شيخ عليك كرشك. الاولى هذه الكلمة ما نزيدش نسمعها في داري، والثانية هكذا ربيتك. ها داخل لا سلام لا كلام، واش تحس في روحك في قهوة؟ وخرج وعاود ارجع بطرافه. هيا طير. صباح الخير يا أبتاه، كيف حالك؟ هل أنت بخير؟ هل تسمح لي بالجلوس؟ شكرا. كل ما نعرفكش نقول راني في مسلسل شرقي. من على شواطنك يا اخي bandit يا اخي. قدا رايح تقعد؟ 4 أيام ولا 5 أيام على حسب الجو. ايه دراهم 2000 دينار حق الكار والمصروف. 2000 دينار واش دير بلف؟ نعطيك 500 ورجع لي الصرف. هذه قديمة غير فوتها ولا تبيريمي. هيا ذهب وجهك من قدامي، هبط سناني لتحت دوك نجي نوصلك للكار. بابا بابا اعطيني. ما عنديش وما نمدش، عريتوني هبلتوني. بابا واش بك؟ حبيت نقول لك اعطيني رايك في كيف كيف ما عنديش وما نمدش. يبقى يستر على الراجل. حتى انا مانيش مليحة، تعمل مليح لو كان تلبس حوايجك وتخرج عليا. معليش يا لالا، كي لا سله لا لا. تعلمي احفظي كيفاه تتعاملي مع الراجل. منا نصيبو الساعة. يا مالك راح البلاد دبرتها الفيرما تاع خوالي. شوف العواده البقر تحسب روحك في تكساس غير les Indiens. هيا اسمحوا لي. تهلا وليد. يا الله خير. على خير. هاي في la malle اركب. السبيطار، ما عنديش باه نشري الدواء. عاونوني خاوتي الله يحفظكم، ولادي مرضى ولا الشر لا ياكلوا. اخو عاوني الله يحفظك، الله يسترك، عاونيني اختي المؤمنين، الله يعطيك الجنة ان شاء الله. اخ اخ الله يحفظك، اخ الله يرزقك، الله يعطيك ما تمنى. هذا خماج الدنيا دايم الله. ها خوتي عاونوني، خوتي المؤمنين عاونوني الله يستركم. سي محمد، سي محمد، portable تاعك راهو يصوني. انا واش تستحقي؟ يا قلت لك ما تعيطيليش كي نكون خدام. قولوا الحجر موتوا بالشر. نسيت ما درتوش silencieux، ال journée راحت، واللي يحب نرومبورسيلو يرفد صبعو. مرحبا بك. الله يسلمك خالتو. واش اخبارك؟ واش اخبار العائلة؟ والله غير لاباس الحمد لله. واختي مليكة وصالحه وباباك راهم كامل لاباس وراهم يسلموا عليك. الحمد لله اللي راهم بخير، الحمد لله يا ربي اللي راهم بخير، الحمد لله. هيا جوز معايا، جوز. فيصل وفاروق رايح يشوفوك، رايح يموتوا بالفرحه. يا مليح. هاي هاكي خالتو، هذه عطتهم لي يما، قالت لي ديهم لماني، وهذه بعثتها لك صالحه. قول لي كاش ما جاوها خطابه؟ هذه ما على باليش. بابا واش كاين؟ نسيت ال portable في الدار. نسيتو ولا سرقوه لك في ال car؟ لا نسيتو. ويما قالت لي غير تلحق بيبيلي. روح لل taxiphone وعيط لها من تم. والله غير صح عندك الحق. خف روحك باه تكتب لي برية للاذاعة. ما نعرفش numéro تاع يما، كي كنت نحب نعيط لها كنت مسجلو في ال portable ونعبز على اسم تاعها. عيط لها في ال fixe، راهو عندي ال numéro نعطيه لك. ما كان له، انا تاني حافظو. بابا كي شافنا عندنا كامل les portables نحى ال fixe. تقدر تقول تشبكت؟ ها لا عندك numéro تاع يما في ال portable؟ Portable؟ ما عنديش portable يا ولد اختي. كيفاش ما عندكش portable خالتو؟ ماشي ما عنديش portable، ما كاش عندي الوقت برك باش نشريه. رايحة نشري واحد صواره. دركا خالتو صح تقدري تقولي تشبكت. باه ما نضيعوش الوقت نبقاو نخمو. بصح نجيب لك ورقة وستيلو باه تكتب لي برية للاذاعة. حابة نرجع مغنيه. واه انا رايحة فيها وجريتك معايا. روح لل taxiphone وعيط لل numéro تاعك، تهز عليك مليكة وهضر معاها. ما نقدرش. وعلاه؟ Numéro تاعي ومانيش حافظو. هادي خير منهم الكل، كيفاش ما تعرفوش؟ وعلاه؟ رايح نعيط لروحي وبزياده، ولو عرفتو ما نقدرش تانيك. وعلاه تاني؟ راهو silencieux وخليته في الخزانة. والتاليه كيفاه يا وليد اختي؟ لازم نرجع وغدوه نولي. هذا هو الحل. خيمة مليكة درك تحط هنايا. شوفي خالتو نخلي الكباب باش نكون خفيف. هاي بقى على خير. خف باش تلحق بال car. جيت فيه، والبرية للإذاعة معليش نخلوها الغدوة. وما تنساش غير توصل بيبيلي، انا نعرف عقلك ماهوش في راسك.